اهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات قناة فيلو. انا فلوباتي جوزيف دانيال، وفي الفيديو ده هنقولك عن نصائح لتربية العصافير. لو ما تتفرج على الفيديو لاخره هتبقى محترف في تربية العصافير. وهنسيب لكم في اخر الفيديو مكان الاوترو صوت يخلي العصافير نشيطة. ويلا بينا نبدأ الفيديو. بس عشان العصافير على اخر اليوم تعيش حياتها الطبيعية، في حاجات لازم تعملها. انك ما تفضلش قاعد قدامهم على طول، ولو عايز تشوفهم تبص عليهم او تقعد قدامهم بس من بعيد، وما تقعدش تفتح باب القفص كل شوية وتحاول تأكلهم بالعافية. انت كده بتخوف العصفور وبتخليه يخاف لمدة اطول. تاني حاجة، العصافير ما ينفعش تاكل حلويات ولا املاح خالص، لان الحلويات والاملاح بيخلوا العصافير تموت. بالنسبة لتجهيز القفص، في تجهيز القفص من بره وتجهيز القفص من جوه. بالنسبة لتجهيز القفص من بره، لازم يكون القفص في حتة ثابتة، يعني مش كل شوية تحطه من على الارض على الترابيزة قدام باب الشقة، لازم يبقى في حتة ثابتة وتبقى متعلقة. يعني يستحسن انها تبقى متعلقة وتكون في حتة الشمس فيها مش مباشرة، يعني جايبة نص القفص، وتكون مكان تهويته متجددة، يعني الهواء فيه متجدد مش الهواء مكتوم، لان الحاجات دي بتفرق في نفسية العصفور. بالنسبة لتجهيز القفص من جوه، ما تجيبش اي العاب او مراجيح زي اللي انت شايفها دلوقتي، عشان الالعاب والمراجيح دي لو العصفورة مجهزة بيضة جواها ولعبت بمرجيحة، البيضة ممكن تتحرك جواها سنة، ولو ده حصل ممكن يحصل احتباس بيض، وانت ممكن ما يبقاش عندك الخبرة ان انت تساعد العصفورة انها تبيض، ولو حصل كده العصفورة ممكن تموت. فما ينفعش تجيب حاجة غير الحاجات الأساسية اللي هي، والقفص لازم يبقى في مكان مفهوش جوارح ولا طيور ولا طيارات ولا قوارض ولا حشرات او اي حاجة، عشان الحاجات دي بتموت العصافير. الأكالة، والأكالة كذا نوع، في أكالة عادية وأكالة موفرة وأكالة موفرة مطورة. الأكالة العادية اللي هي بتحطي فيها أكل العصافير. الأكالة الموفرة إن أنت بتحطي فيها كمية أكل كبيرة عشان تقعد مع العصافير كذا يوم، مش محتاج تغيرها كل يوم أو كل يومين. الأكالة الموفرة المطورة إن أنت بتحط كمية أكل كبيرة بس ممكن من كذا نوع مختلف، بس يبقى كل نوع لوحده. وفي المسقى اللي العصافير بيشربوا منها، وفي مساكة عظم السبيط لان العصافير بتحب تاكل عظم السبيط جدا، ففي حاجة بتمسك لهم العظمة في القفص عشان ياكلوها. وفي الوقافة بتاعت العصافير اللي هما بيقفوا عليها. وفي عشة العصافير اللي هما بيبيضوا فيها، وبننصح ان العشة تبقى في الشتاء بس، ولو حابب تحطها في الصيف ده براحتك، وتفرش العشة نشارة خشب. بالنسبة للتغريد، ليه العصافير عندك ما بتغردش؟ دي ممكن يكون ليها كذا سبب. اول سبب، ممكن الذكر من العصافير عندك ممكن بيكون بيغرد عشان يتوالف مع النتاية، فلو توالف يبقى خلاص ممكن مش بيغرد بس على فترات بعيدة. ممكن يكون العصفور مش ماهر في التغريد، وممكن المكان مضايق العصفور في نفسيته فما بيغردش، او نفسية العصفور وحشة فما يغردش. لو حد مستغرب من بالنسبة لنفسيته، لكن العصفور عنده نفسية زي البني آدم بالظبط. بالنسبة للتوالف، عايز تعرف العصافير عندك متوالفة ولا لأ؟ بالنسبة لنوع العصافير الكوكتيل، لو متوالفين وبيلعبوا مع بعض او بيضربوا مع بعض ساعات، ده معناه انهم متوالفين. يعني لو بيضربوا بعض على خفيف بمنقارهم يبقوا متوالفين، لكن لو وصلت انهم يعوروا بعض يبقى مش متوالفين. المهم ان انت كنت تكون بتشوفهم بيلعبوا مع بعض. بالنسبة للعصافير الأسترالي اللي هي البادجي والروز والفيشر، دي اسمها عصافير الحب، فلو شفتهم بيتخانقوا خناق بسيط أو كبير يبقى هما مش متوالفين. بالنسبة لمرض العصفور، لو عايز تعرف العصافير عندك مريضة ولا لأ، بالنسبة لنوع العصافير اللي اسمه الزبرة، ده نادرا لما يمرض، لكن علامات ان العصفور مريض في كل الانواع ان يبقى ريشه مش متظبط، ويبقى كمشان وعنده اسهال، والاسهال يبقى كده مية كده لونها اخضر او ابيض او اسود،
ومثلا الكوكتيل لما يبقى مريض بيقعد كده في حتة وما يتحركش. لو عندك اي نوع عصافير وعايز تتأكد انه مريض، جرب تحط ايدك في القفص، لو مطرش ومستسلم كده يبقى هو مريض. المهم اول ما يبقى عندك اي عصفور مريض لازم تحذر بسرعة وتاخده عشان ما يعديش عصافير تانية، ولازم تعالجه بسرعة، لان بالنسبة لأول يوم تكتشف فيه المرض ده ممكن يبقى نسبة العلاج كبيرة جدا. لو تاني يوم بالنسبة بتقل لغاية ما ممكن العصفور يموت لو ما لاحظتش بدري. وبكده يكون خلص فيديو النهاردة اللي قلنا لكم فيه عن نصائح لتربية العصافير. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لنا لايك وشير، ولو انت ما كنتش عملت سبسكرايب في القناة اعمل سبسكرايب او اشتراك وفعل الجرس كل اقول عشان توصلك كل فيديوهاتنا الجديدة اول ما ننزلها على القناة. وهنسيب لكم مكان الاوترو صوت يخلي العصافير نشيطة، وشكرا على المشاهدة.